السلام عليكم ورحمة الله. إذا الحصة ديال اليوم غادي نخدمو تمارين الصفحة 70 لورتوغراف. هذه ليفالياسيون اي كونسوليداسيون، تقويم ودعم. الأسبوع الثاني باردون، الوحدة الثانية، الأسبوع الخامس. نبداو في التمرين الأول. complète avec A ou A avec accent. دونك هاد A هادي لو فيرب avoir. دونك إلا كان عندنا لو سوجي كنستعملوها، ما كانش ما تنستعملوهاش. هادي A بريبوزيسيون، بحال مثلا في العربية تنقولو إلى، في، etc. B pour le goûter. في الغوتي maman veut faire une tarte. مامون بغات تصايب واحد لا طارت. باش بغات تصايبها à la pomme. دونك هادي بريبوزيسيون خصنا نديرو هنا لا طارت باش بالتفاح. اوكي à la pomme. دونك ما عندناش سوجي هنايا. elle. دونك هنا عندنا لو سوجي خاصنا نستعملو لو فيرب avoir. il a cassé trois œufs. il a cassé 3 œufs. elle. Donc, attendez, dans le sujet, donc, on le verbe avoir. Il a ajouté de la farine et de la levure. Elle. Attendez, dans le verbe, pardon, le sujet, donc, on le verbe avoir. Il a tout mélangé à la main. خلطت كل شيء بأش. شنو هي الوسيلة؟ بليد. à la main. Donc, on préposition. Puis, من بعد elle. Donc هنا تاني الفاعل لو سوجي. هاد elle كترجع على باردون كترجع على مامون. il a versé la pâte dans le moule. يعني خوات la pâte العجينة في le moule. Merci maman, tu as réussi ce gâteau. 2. Complète avec i. هادي le verbe être, troisième personne de singulier. وهادي i يعني في العربية تيقولوا و. اوكي. ombre et ses amis. يعني ombre هي وصديقاتها. ombre وصديقاتها sont partis à la foire. j'ai pris mon goûter en classe. j'ai pris mon goûter en classe. يعني كلت الغوتي ديالي في لاكلاس في القسم. ما ميتريس المعلمة contente adjectif. donc بما انه عندنا adjectif هنا يعني غادي نستعملو le verbe être. n'est pas contente. حيت هاد ميتريس ممكن نستعملوها بالبرونون ديال troisième personne de singulier اللي هو elle. بحال هذا وهذا elle. elle n'est pas contente. la djellaba de mon père est belle. belle عاوتاني adjectif. داكشي علاش استعملنا le verbe être. la troupe et les spectateurs. la troupe ou les spectateurs sont heureux. 3. ajoute la marque de pluriel. غادي تضيف العلامة ديال الجمع ديال البلوريال اللي هي يا اما اس ولا اكس. دونك عندنا دي بنو هما الروايض كنديروهم اس. لي درابو كنديرو اكس. لي كادو اكس. لي سو سطولا كنديرو اكس. دي بال اس. لي كلو اس. الوغ هادو اللي درنا لهم اكس لاحظوا معايا هنا كيساليو درابو كتسالي ب او ا يو. كادو كتسالي يو ا يو. سو تاهي. الوغ الاخرين كندير لهم اس اس اس. بالنسبه للكلمات اللي كيساليو ب او يو كندير لهم اس، ولكن كاينين استثناءات غادي نشوفهم في هاد التمرين اللي جاي. alors complète avec s ou x. نفس الشيء غير هو التمرين بطريقه مختلفه. عندنا دي فراز. ma sœur a rangé
ses livres, درنا S, sur une étagère et tous ses bijoux. Donc هنا OU. دونك ملي نبين الاستثناءات اللي قلت لكم هما بيجو. الكلمه ديال بيجو كنديروا لها اكس، كنديروش اس. سي بيجو دون ان كوفر. En courant, Salem est tombé sur des cailloux. استثناء اخر عاوتاني كلمه اخرى. et s'est fait mal au genou. نفس الشيء عاوتاني او يو كنديروا لها اكس. دونك بالنسبه للكلمات اللي كيساليو او يو كاينين اللي كنديرهم اس وكاينين وحدين اخرين كندير لهم اكس بحال هادو. الوغ وصلنا للتمرين الخامس. entoure ce qui convient et écrit la phrase correctement. الوغ قلنا قبيله بان الى عندنا لو سوجي خاص يتبعو لو فيرب افوار. هادي بريبوزيسيون ميمكنش تتبع لو سوجي، هذا الفاعل ميمكنش تتبعو بريبوزيسيون، كيتبعو لو فيرب افوار. دونك il a acheté un sac. واحد الصاك ديال اش؟ ديال اليد، حقيبة اليد ديال اش؟ ديال اليد. دونك هذا ماشي سوجي، دونك كنديرو هاد لا بريبوزيسيون هادي ان sac à main. il دونك عندنا لو سوجي هنا عاوتاني كنديرو لو فيرب افوار. il a mal عنده صداع، عنده ألم فين. اوكي à la gauche. دونك هذه بريبوزيسيون. مامون، هذه مامون هي لو سوجي، ممكن نعوضوها بهاد البرونو هذا elle. دونك غنستعملو لو فيرب افوار. maman a un nouveau fer à repasser. دونك هذه بريبوزيسيون تاني، ما عندناش لو سوجي، اش درنا لا بريبوزيسيون هنايا. وصلنا للتمرين السادس. complète avec a avec accent et او اي. دونك هاد التمرين جامعين فيه كلشي. la brebis est mangée par le loup. علاش درنا هنا لو فيرب être؟ حيت هنا حيت هنا لا بروبي ماشي هي اللي كالت، وانما تكالت من طرف الذئب. هذه لا فوا باسيف، هذه الجمله هذه في لا فوا باسيف. دونك مونجي هنايا بحال قلتي ادجيكتيف، وقلت لكم الا عندنا ادجيكتيف كنستعملو لو فيرب être. la brebis mangeait donc de l'herbe. دونك هي اللي كانت هنايا، هي الفاعل، دونك غادي نديرو لو فيرب افوار. la brebis a mangé de l'herbe. il دونك عندنا لو سوجي غنديرو le verbe avoir. donc peur تنقولو avoir peur ماشي être peur. avoir peur. donc il a peur. هنا peureux خواف adjectif. donc غنديرو le verbe être. il est peureux. il donc عندنا le sujet donc غنديرو le verbe avoir. il n'y a rien à faire. donc هنا درنا la préposition ليس هناك شيء للقيام به، ليس هناك شيء لفعله. دونك هاد هي لي. اوكي préposition. وصلنا للتمرين السابع. écrit sinon au pluriel. إذن هنا ما sœur هذا الكلمة féminin singulier درنا ليها ما، ولات مي sœur. دونك درنا هنا مي وهنا اس. mon frère هي كلمة اللي هي masculin singulier. masculin هذه féminin هذه masculin. هذه درنا ليها ما وهذه درنا ليها مون، ولكن ردوا البال شوفوا هنا لاحظوا ما ولا مون فاش كنحولوا هاد الكلمات هادو للبلوريال كيوليو مي، ما تيبقاش هذاك الفرق ديال féminin و masculin. un ballon. des ballons. donc un
كتولي دي. داكوغ. وكنزيدو اس ديال لو بلوريال. لو بوتيي. بوتيي كلمة اللي هي ماسكولين سانغوليي، داكشي علاش درنا ليها لو. وهاد لو كتولي لي، و بوتيي كنزيدو ليها اس. لا فوا، عندنا فوا كلمة اللي هي فيمينا، فيمينا سانغوليي درنا ليها لا. دونك ماسكولين كنديرو ليه لو، فيمينا كنديرو لها لا. ولكن في البلوريال بجوج بيهم عاوتاني كنديرو لي. داكشي اللي طرا لهادو، ما او مون كتولي مي، لو و لا كيوليو بجوج لي، و لو نون كنزيدو ليه اس في الاخر باش يكون بلوريال. هنا اون فامي، فامي هي فيمينا، ولات دي فامي كنزيدو اس ديال البلوريال هنايا. دونك اون ولات دي. ان صالون، صالون هو ماسكولين سانغوليي، داكشي علاش درنا ليه ان. هاد ان هادي كتولي دي، كنزيدو اس ديال بلوريال بالنسبة للصالون. إذا اشنو طرا عاوتاني هنا؟ عندنا اون كتستعمل فيمينا و ان كتستعمل ماسكولين، ولكن في البلوريال ما تيبقاش الفرق، كيوليو بجوج بهم دي. إذا هادشي اللي غادي نستافدو من هاد التمرين هذا. إذا نتمنى تكونوا استفدتوا. إلى اللقاء في حصة جديدة إن شاء الله.